نور المالكي قاعد بالتلفزيون يقول انا وزير التجاره. بالنسبه لوزير التجاره يقول احنا نعطي 4 مليار بالشهر، ما يخالف. انت رئيس وزراء وشيعي واحنا احنا جنوب شيعه، وانا من الناس واحد بالمعارضه بال91 اول واحد هتفنا ماكو ولي الا علي والريد قائد جعفري. انتم الجعفريه شنو اللي حطيتوا لهذا الشعب؟ مو عيب الله عليكم ما تستحون ما تخجلون؟ احذيه وشحاطات ولكم مو عيب عليكم قاعدين على احنا اللي خليناكم اهل المعارضه اللي خليناكم على هاي المناصب. ولو ما احنا محمد باقر الحكم يقول لو ما هؤلاء الانتفاضه الشعبانيه لم يقعدون على هاي السكمليات وهاي المناصب، احنا اللي حطيناكم. تستهزئون بينا تضحكون علينا بانسكلات. مو عيب عليكم خجل ما تستحون ولكم والله خلي لكم غيره، والله ما عندكم غيره. لو عندكم غيره كان طلعتوا واعتزلتوا وقلتوا خلي الشعب هذا يشوف مصيره. ولكم مفخخات الشعب هذا يوميا جاي يتفجر ويتذبح وانتم لا ابالي تطلعون بالتلفزيون 10 مليون ما ادري 10 مليون دولار. والله شنو ارصده ولكم عيب عليكم. شوفوا هاي الناس الفقراء، شوفوا هاي الناس الضعفاء، هاي الناس اللي ما تاكل، اللي ما لاقي لقمه عيش لابنائها. ذاك اليوم يطلع نور المالكي يقول انا وزير التجاره انطي 4 مليار، تعطي 4 مليار ومليار واحد يا بلا الشعب يتوزع على مود التمنات وطحينات. زين الثلاثه وين؟ وخرها احنا الوجبه ما نريدها. 4 مليارات وزع على كل فرد عراقي مواطن جد ياخذ. انت رئيس وزراء شنو ما شغل مخك؟ شنو شغلك انت؟ انت حاطينك لخدمتنا احنا جبناك تخدمنا انت ان شخصيا تخدمنا، تخدم شعب. اذا ما عندك قدره وامكانيه تخدم شعب، الانسان اللي ما عنده قدره بالرعيه يرعي حلاله لا خير به ما نريده. وإنسان اللي ما عنده شخصية وقدرة على بلده وعنده غيرة على بلده يشرد 1000 واحد. لا والله إلا أنتحر، أرجع روحي طلقات وأنتحر وأعلق روحي براس الجسر أنتحر. ليش؟ لأن أنا مو أهل إلها، أنا مو قد الإمكانية ولا قد المسؤولية. خلي غيرك يطلع. أنت من الجنوب وإحنا من الجنوب، وأنت بالنسبة لك يا مالكي بطولاتك وتضحياتك مو اكثر من عندنا. عندي تزوير، عندي دفاتر حمر، هارب ومشارك بالمعارضه وكل شيء مسوي. بس احنا انا من واحد من الناس ما نريدك. هذا الشعب ان شاء الله يقب ويصيح صرخه مثل هذا مرسي شيء بسيط ما قدمه قبت عليه. وانا اقول ان هاي الحكومه لا خير بها اللي يشرد من عندها 1000 واحد وجاي وما نريد هاي الحكومه. 4 مليار تتوزع على الشعب العراقي، كل فرد عراقي مواطن. جيت انا مواطن بسيط انا حللتها، وكل فرد مواطن عراقي ايش قد يحص بالشهر الوجبه الغذائيه. تعالوا انتم لجنه افتروا بالاقتصاديه على المواد الغذائيه بسعر اذا صعد انت تتحاسبه، ويوزع رواتب على المواطنين على الناس الضعفاء والفقراء. صحنا ماكو ولي الا علي والريد قائد جعفري، بس للاسف انتم ما صنتوا الكلام مالتنا ولا مشيتوا بالامور الذي الشعب يرضى بها والله سبحانه وتعالى يرضى بها. انتم ناس باطلين باطلين باطلين، وان شاء الله يجي اليوم يومكم وسوف نقاتلكم ونطلعكم مثل صدام حسين مثل ما طلعت امريكا من الجحور. وانا اقدم نفس ردود باسم محمد ناجي ومحل براس السوق المسقوف. لا اخاف منكم ولا خفت من صدام، واجيت انا مقاتله اول واحد اجيت لاجل بلدي لاجل تراب بلدي، ما خفت لا والله، وتحديت الحزب والثوره والقياده والفدائيين زين ولا خفت، وابقى ببلدي واحافظ على بلدي. وكل انسان يحكي على هذا البلد ويسوي مفخخات، والله من مفخخات من عندكم انتم السياسيين بيناتكم. وطلعوا من ما اجيتوا الشهر الثاني يجيب لي لعب مال اطفال حاملات رافعات تضحكون علينا انتم. ولكم ما عيب عليكم، ولكم خلوا لكم والله ما عندكم غيره. لو عندكم غيره على البلد ما صار به هيك البلد. ولكم انتم الجعفريه لا والله لا والله لا والله اول ما الله سبحانه وتعالى يحاسبكم انتم اللي جيتوا. لانه الشهر الثاني حاط له حي بامريكا يسمونه حي الصبطين. ولك تعال الفقراء يا الشهر الثاني، تعال يا المالكي نزلوا، ولكم نزلوا الشعب جاي جدي. شوفوا النسوان الكبار مريضه كتلها الفقر كتلها العاز، وانتم قاعدين لي شحاطات جاي تستهينون بالشعب العراقي وبانسكلات تطلبون شحاطات. والارصده اللي انتم جاي تشتغلون بها تتخابرون بها 10 مليون دولار. والله هاي لو تعطيها لفقير تزوج لك ناس اطفال فقراء وتبني لك بيوت مال فقراء مساكين، هاي مو اشرف من البانسكل تحط
تحطها على البايسكلات تفتر على الدرابيين. لو عندك ناس هاربه تدور عليهم بالبايسكلات. بالله ما عيب عليكم، ما تسلحون ما تخجنون. للاسف نقول للاسف الغيره العراقيه ما موجوده. والله لو موجوده الغيره العراقيه ما يوصل بكم لهذا صار. وانتم بيناتكم اللي جاي تشتغلون المفخخات، وعرف الشعب العراقي والله بعد ما ينتخبكم انتم ساقطين